هو يستعيد توازنه بالفوز على المقاولين العرب. الله يبارك فيك واهلا يا كابتن احمد. في حد معانا في الاستوديو؟ ضيوفنا بقى الكباتن وسلمنا على الضيوف اللي عندك كلهم، مش عارف اسمائهم. طبعا اللعيبه كانوا محبطين، واحنا قعدنا امبارح وهم وعدوا النهارده ان هم هيردوا في الملعب على كل الاقاويل اللي اتقالت عليهم، وانا سعيد بيهم النهارده وفخور بيهم، والحمد لله ان شاء الله يطلعوا من الكبوه دي وللامام ان شاء الله. حاج محمد، يعني جلسه حضرتك معاهم امبارح يعني كان في اجتماع، وكانت المفاجاه ان حضرتك بتقول لهم انا هفرج لكم عن بعض المستحقات، وبالفعل تقاضوا بعض مستحقات مباراه الزمالك جزء منها، يعني كانت اللمحه من حضرتك شفتها ازاي وقيمتها ازاي بشكل عام؟ هو طبعا هم انا شايفهم كانوا محبطين جدا، وكانوا متخيلين ان احنا يعني بنستنى لهم على غلطه، بس انا عارف ان اللي كانوا فيه ده كان بفعل فاعل. هو دي الفرقه اللي كسبت الزمالك، واللي كسبت الاتحاد، واللي كسبت الحرس، واللي كسبت انبي. طبعا هم في محبطين، كان في كلام كتير، وبعض المواقع بتهاجمهم على طول واشتكوا. قلت لهم انسوا الكلام ده كله، احنا هنرد في الملعب، وردوا في الملعب فعلا الحمد لله، انهم كانوا كلهم رجاله النهارده. سياده العميد محمد ابو سعود اعلن عن بعض العقوبات اللي تم توقيعها على اللعيبه، يعني خصم 50,000 جنيه، ولكن في الجلسه قال كل ده ممكن يتعالج في حاله تحسن النتائج. انا قايل لهم لو جبتوا 9 بونت ان شاء الله، ال9 بونت اللي جايين، وبعد كده عندنا ماتشات اعتقد ان هم هيقدروا، اعتقد ان هم هيجيبوا منهم بونت. لو جبتوا 9 بونت ممكن نشيل العقوبات اللي حصلت كلها ان شاء الله. العميد محمد ابو سعود اخيرا مستمر في منصبه كرئيس النادي، بعد التصريحات نسبت على لسان حضرتك انك بتفكر في الاستقاله، شايف اللي جاي ازاي بشكل عام؟ انا مش هفكر في الاستقاله، لان انا عارف ان كل اللي بيحصل ده مطلوب محمد ابو سعود يطلع بره عشان يخشوا يستفيدوا من النادي الجديد. مش هتحصل. عندنا موقعين واربع افراد، كل جماهير اسماعيليه ضدهم. انا عارف جماهير اسماعيليه عايزه ايه وعارفه لعبتها كويس، واحنا عندنا لعيبه رجاله، واللعيبه ردوا في الملعب، وانا مستمر لغايه نهايه مدتي. ولو ما جاش واحد يستطيع انه يشيل النادي ويتحمل النادي، هخش تاني انتخابات. كل الشكر لحضرتك سياده العميد، شكرا. سلام اللي في الاستوديو.